كاملين غتكونوا شفتوا اللبسه ديال لبس ايوب عنباوي في la date lancement الاغنية الجديدة ديالو، واجي نوريكم كيفاش قديت. اول حاجة درت هو جبت هاد الثوب اللي عجبتني ال print اللي فيه. في الفصاله ضروري نعتمد على ال patronage، واول مشكل لقيته هو هاد السواقة ما غاتجينيش في الظهر، ومن بعد المحاولات لقيت الطريقة اللي غندير ليه واللي غتجي ناضيه. عاودت درت l'emplacement ال patronage، طراسيت وقطعت، ومن بعد ما ساليت وغادي ندوز للفص ديال القدام، وحتى هو طراسيتو وشدو وقطعته، واللي غادي يجي من بعد بحال ما. واخر حاجة هما les manches اللي غادي يكونوا فيهم نفس ال print. عاد اخر حاجة هو الطبطي اللي غيكون في الجاكيت بطبيعة الحال. وهذا الشيء ماشي صعيب غير بالفصاله بوحده، وانما حتى في الخياطة حيت الثوب غليظ، ولكن ضروري غنصبر حيت غتجي واحد الجاكيت اللي هربانه ديال بصح واللي غنقاد لها حتى السروال ديالها. من بعد هذا الشيء كامل اجي نوريكم الجاكيت كيفاش غادي تجي، وفاش غيلبسها ايوب عنباوي حتى هي كيفاش غادي تجي.